الخوت، اخوة، الاخوات، شوفوا والله الا هذا الشيء غريب وعجيب كما قال الشوالي، غريب وعجيب زعما سبحان الله يا الله. الجيران حشومه حشومه، عيب وعار. هذا هو جار ما لقيتو ما ديروا. الهداف هذه قناة رياضية معروفة، شنو دارت؟ دارت la publication كتقول بأن الحافلات اللي وجد لهم المغرب لاستقبال المنتخبات للتنقيلات من بين الملاعب والفنادق، مالهم هاد الحافلات؟ تم كراؤهم من شركة إريزار. يا صاحبي سبحان الله سبحان الله، غريب وعجيب. ما فهمش أنا. والكولا هادو لاصقين فينا صاحبي، الكولا الكولا الكولا، c'est la colle، vraiment la colle، c'est incroyable، ما يمكنش وما تفكوش معنا. وهذه شحال في الكاس العرب، كل مرة كيبغي يلعب المغرب مع شي فرقه عربية ولا كيقولوا المغرب غادي يخسر، وسبحان الله بقدرة قادر وبالقوة الله سبحانه وتعالى كيغلب المغرب، سبحان الله كيفوز. عاوتاني غدا تجي مقابله كيقول لك المغرب غيتغلب، عاوتاني جا كاس افريقيا كيقول المغرب غادي تغلبوا مالي، غتغلبوا زامبيا، غتغلبوا X Y. وشادين فينا بزاف اصاحبي، زعما بصراحة c'est grave. ونفترضوا كاع هاد الشركات بعدا كاينه بين سلا والرباط، شركة ريزار لصناعة الحافلات كاينه بين الدار البيضاء والرباط، سيروا تقلبوا وتشوفوا الا ما تيقنتوش. وزيدوا حنا كاع en plus نفترضوا اننا كرينا، تم كراء الحافلات، وراه دار المغرب راه استقبلكم مزيان، راه دار شي حاجة مزيان، ما دارش حافلات قدام، تهلا فيكم، استقبل الضيوف احسن استقبال، وفر لهم جميع ظروف الراحة والنقل. المرجو الاشتراك، بارك الله فيكم، اشتركوا.